المثوم العاصمي، هذا الطبق الجزائري المشهور surtout في عراس نتاع العاصمة. Donc انا جبته لكم بوصفه هايلة وتهبل تهبل تهبل. كما تعرفوني دائما نعطيكم les recettes الشابين. Bon، هاد الوصفة ما جبتهاش من عندي، ما نكذبش عليكم، كي تكون من عندي نقول لكم من عندي. انا جبتها من عند ايمان حمدي اللي نوجه لها تحية كبيرة كبيرة. طبقت واش قالت بالتفصيل وجات تقول تاع عراس. اللي ما جربتش هاد la recette راهي مراطيه. Bon، انا في الكمية هذه ديري نتيا افراد العائلة نتاعك. كيما راكم تشوفوا تقريبا رطل تاع viande hachée، جبت قطع اللحم نتاع بقري، جبت ربعة، والحميصة مشمخة. وهنايا عندي زيت المعدنوس، اللي ما يعرفوش راني درتو في الفيديو اللي قبل، نحطه لكم، هذه astuce شابه رمضان، نحطه لكم في صندوق الوصف تلقاه هو الاول. عندك السمن، كاين هادو المقادير كاع تاع الحشو وتاع كيما نقولوا تاع les boulettes تاع viande hachée وتاع المرق. هنا التوابل عندي الكمون، فلفل كحل، وشوية تاع قرفه عود، شوية قرفه، شوية قرفه عود، شوية قرفه بودر، والملح. هذا واش نحتاجو. Bon، نروحو اول حاجة نبداو بالدوزينه، نوزنو الكوكوط نتاعنا، نحطو فيها، قلت لكم حسب افراد العائلة، نديرو شوية زيت. الا درتو اللحم الغنمي ما تكثروش الزيت، الا درتو البقري كثروا شوية، كيما انا درت هنايا 3 4، ça dépend. المهم الا كنتو ديروا قط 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 ديروا قط قط قط، ما تكثروش. المهم درت 3 4 ومغرف صغيرة تاع سمن. سخنت الطنجره تاعي مليح مليح، ومن بعد لحت هذاك اللحم باش يدينا هذيك التحميره، هذيك التقليه. بصح وشنو هنايا، الا بغيتي لها المرق يجيك صفر وبنين وبيض كيما نقولوا، ماشي اللون تاعو ماشي بني ماشي كحل، اللحم قليه من ومن، ما تخليش حتى يطلق هذيك الطبقة البنية في القدرة نتاعك. Bon، انا راح نطيب في la cocotte. دوكا كل وحده فاش بغيتي، الا طيبي في طاجين، الا طيبي في القدرة، الا طيبي ما باليش، كل واحد كيفاه. انا نحب نستعمل هنا. شوفوا بعد ما قليته مليح باش درت الملح والفلفل الكحل، ما ديرهمش في الاول. قليته مليح وبديت نضيف في التوابل، درت الملح والفلفل الكحل، وهنايا الثوم حوالي سنينه كبيرة ولا زوج سنات صغار، يعني شتوني مغرف صغيرة، وعود نص عود تاع قرفه هكا شوية بكفتيته، وثانيك شوية تاع كمون. راكم شتوني هكا على راس المغرف صغيرة باش ما تكثروش les épices، باش يبقى فيه البنه تاع هذاك اللحم. Donc هنايا لحت هذاك الحمص اللي كان مشمخ، شمختو من البارح، تفكرتو déjà على 2 تاع الليل شمختو. Donc هنايا تقليوها بشوية، تبقاو تحركو وتقليو كيما شفتو اللحم وحدو، ومن بعد زدت البصل ومع الاخر وحدو، ومن بعد تقليو مليح مليح مليح. هنا السر باش يجيك الماكلة بنينه لازم تقليوها مليح على نار قليله، ماشي تخطفوها في الطياب ومن بعد تقولوا ما جاتناش مليحة. والتمرق تاني كي تقدري تمرقي هاك شوية ومن بعد تزيدي شوية وتمرقي، ولا c'est bon قليتيها روحي مرقي على ضربه وغلقي عليها. Donc انايا هنا غلقت عليها واحد 20 دقيقة، ومن بعد فتحت عليها لقيتها طابت، بصح الحمص هكا جاوني حبيبات طيبين حبيبات شوية يا خفتو، زدت غلقت عليه واحد 5 دقائق. دوكا نتوما الا درتوه في الكوكوط ولا ماشي كوكوط هذيك حاجة شغلكم، نتوما تعرفوا كيفاش طيب. Donc خليته يزيد يطيب شوية ونروح نديرو اللحم. هنايا درت له فصوص تاع توم، حوالي زوج فصوص، ومغرف صغيرة تاع سمن، حبه بيض، مغرف ولا زوج la chapelure، قلت لكم حسب الكمية. وهنايا درت الماء تاع البصل، parce que البصل هيك درت حبه صغيرة تاع بصل، الماء تاعه. الناس اللي ما يحبوش البيض يديروا الماء تاع البصل فقط، ما يديروش البيض normal، باش يجيكم هذاك اللحم طري. والتوابل نفسهم مكتوبين اللي كتبتهم لكم، واش درتو في البرمة هيكا ديروه هنايا. وهنا لازم تعجنوه هكا مليح مليح باش يدخل في بعضه ويطرى ويمد هذيك النكهة. وشنو الملح ما تكتروش، parce que الحاجة البيضاء راهي ما تحبش الملح، وكان يجي مالح راهو يجيكم صامت وتحصلوا فيه. هنا ديروه boulettes صغيورين، لازم المتوم تاعكم يجي boulettes صغيرين باش يجي بنين وشباب، parce que كان ديرهم كبار ما يجيش مليح. و انتم الا كنتو هكا وجدتهم à l'avance والمرقه مازال ما طابش ديروهم فريجيدار، هذه باينة، باش يحافظوا على النكهة تاعكم. على بالكم بلي اللحم مرحي ما يحبش يبقى برا بالبزاف. دركا نروحو نشوفوا المرق نتاعنا بعد ما طاب. ها وليك شوفوا الفرق بين قبيلة ودوكا. هنا زاد اختار شوية، زاد دخل في بعضه. اللحم راهو زبدة malgré بقري، بصح كي طيبوه في la cocotte زبدة. هاو المرق شوفوا كيفاش يجي بيض، الله الله، ماشي قاع كحل. Parce que علاه درنا القرفه عود وما كثرناش الكمون، ما كثرناش التوابل. انا فلفل كحل ما نحبش نكثر. انا تحبوا ديروا فلفل كحل ولا ابيض، هذاك ليكم الاختيار. انا je préfère الكحل، ما نعباليش علاه الابيض نحسو يحرق بزاف، نحسو حار وما باليش. قولوا لي نتوما رايكم، تحبوا الفلفل الكحل ولا الفلفل الابيض؟ هنا الا بغيتي تنحي هذاك اللحم وتلوحي ال viande hachée ولا تلوحي كلش مع بعضه وتزيدي تغطي عليه. في هذه المرحلة ما تغلقيش la cocotte، غطي برك عليه وخليه بين 10 دقائق ربع ساعة يطيب هذاك اللحم. وهنايا تكون المرقه تاعك راهي طايبه ومتوم راهو طايب. شوفوا هنا كيفاش جات هذيك la sauce، الله الله. هنايا راني فرغتها في la soupière هذه، اي تبان لكم خفيفة بصح هي مليحه. شوفوا parce que علاه رانا في الشتا، وكم على بالكم الشتا والبرد يوكل يحب التغماس. دوكا كاين الناس اللي يحبوه ناشف كامل وكاين اللي يحبوه فيه شوية هذيك la sauce نتاعو. دوك حنا في الدار نحبوا la sauce نتاعو، c'est pour ça درتو كيما هاك. انتي الا بغيتي ديريه ناشف على هكا ديريه ناشف على هكا، كيما يقولك هذه حاجة اختيارية وحاجه ترجع لكم. كان جيت في الصيف وسخانه، bien sûr ما تقدريش تاكلي المراقي، راح ديريه ناشف على هكا. Donc ماذا بيا تسيوه بهذه الطريقه، والله غير صدقوني هذيك البنه نتاعو تهبل، تقولي نتاع العرس، مع عصره تاع قارص هكا مع الاخر وشوية تاع معدنوس. ما عندي واش نقول لكم، اللي ما جرباتوش راهي ملاطيه. سيوه ان شاء الله في رمضان، راح يسلككم من وجبه. ودوك في الاخير ما بقى لي نقول لكم ما تنساوش ديروا طله في صندوق الوصف، راح تلقاو بعض الوصفات. يعني كي تضغطوا على عنوان الفيديو راح تصيبوا صندوق الوصف، تلقاو فيه بعض الوصفات اللي كنت دايرتهم déjà. وبالنسبة للاخوات اللي جدد معايا، اول خطره يشاهدوا قناتي، ماذا بيا تدعموني بالاشتراك نتاعكم وتفعلوا الجرس هكا باش يلحقكم كامل جديد والفيديوهات اللي نحطهم يلحقوكم في الوقت. وما تنساوش تخلوا لي j'aime لهاد la vidéo الى عجبتكم، وتانيك تخلوا لي commentaire شباب هكذا باش تشجعوني باش يلحق الفيديو هذا الاكبر عدد من المتتبعين والمتتبعات. وفي الاخير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.